السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo. تحت طلبكم راح نشارك معاكم الشوربة تاع الزريعة كما عودتكم على طريقة ناس معسكر. علاه راني insister على الطبخ تاعنا تاع معسكر بزاف، راهم جايين عندنا كناين وما يعرفوش les épices تاعنا وطريقة الطياب. على داك راني نعرف بالمنطقة نتاعي والطبخ نتاعها وكيفاش نطيبو حنايا في معسكر. هنايا عندي حبة تاع بصل مقطعة كبيرة، تكون حبة كبيرة ما عندك ديري زوج. عندي طرف تاع اللحم غنمي، عندي الدجاج، شوية تاع الدجاج غادي ندير بيها البوراك، الزروديه، طوماطيس تاع الحبة، عندي الحمص، القزبر، طوماطيس تاع الخوطي درت غير مغرف، وطوماطيس تاع الحبة قلت لكم درت حبه كبيرة. ولا كانت زيت الخضرة ما ذكرتهاش، تكون نقولها لكم غير مع طريقه التقديم. نروح للكوكوط تاعي ندير فيها شوية تاع الزيت، درت عاود 3 مغارف تاع زيت، درت داك اللحم يتقلى كما تشوفوا. انا هنا مستعملة jarret de bœuf اللي هو الموزه. كي تروحي عند الجزار قول له يعطيك الموزه يا تاع العجل ولا تاع البقري، انت تخيري. ما تبغيش الموزه ديري اللحم الغنمي. الا كان جايينك ضياف، الا كان تاع الدار اختي ديري زوج طراف تاع فخاذ تاع الدجاج وهني هنانك. هيا درت خواتاتي ديك الطوماطيس، شط تاع النعناع، les épices. هنايا عندي ال colorant، الفلفل والملح. colorant هو الزعفران، ما الزعفران ما راش حر، انا نقولها غير ال colorant، تنجمي تستغني عليه وديري كركب. نخلي هذيك الطوماطيس تتقلى غاية مع البصل باه يتشربها اللحم ويتبنن. نضيف عليهم الكمية تاع الطماطم ولا الطماطس كما نقولوا حنايا. كنت قالعت لها الجلفه، انتي خليها بها بجلفتها ومن بعد كي نصفي اختي voilà، خاطر انا غادي نصفي الشوربة ما تجيش بها بخضرتها. رميت الحمص والزروديه من بعدها وصاي. درت داك شوية تاع القزبر، البطاطا والزروديه والحمص، كملت كاع الخضرة خليتهم يتقلوا مع هذاك اللحم، ومن بعد كينا مرقت. وهذه الكمية تقطع لكم 8 افراد صحاب العائلة. جايينك ضياف تقطع لك 2 زلايف، عوض 10 اشخاص، يعني 10 اشخاص ياكلوا هذيك الشوربة. قبضي عبري الماء لتر ونص تاع ماء، ديريها تغلي ومرقي بها اختي. voilà حطيت كمية يعني محدودة تاع 8، ولا جايينك ضياف تقطع لك 2 زلايف. voilà بلحت على la cocotte تاعي، وعلى جهة درت كاسغول فيها شوية تاع الماء، الملح، شوية تاع القزبر وطرف تاع دهان. نخليهم يغلي ونروح نعبر الشوربة تاعي. دوك نعطيكم العبر. هنايا فايت النص تاع bol اللي نشربوا فيه الحريره، عبري بيه فايت النص، فوق النص غير بشوية. هاي شوفوا الماء بدا يغلي، نرمي ديك الشوربة نخلوها طيب نص طيب 50%، ومن بعد كينا نرموها في المرقه تاعنا تكمل طيابها. صدقوني الغدوه من داك تحموا الشوربة وتكون فيها المرقه، ما تشربلكمش كامل المرقه وتجيكم بنينه. زعما ماشي تقولوا غليتها في الماء ماش غادي تجيكم بنينه، خاش تشربي هي. هنايا صفيت الخضرة تاعي وخليت ديك المرقه نزلت، قبضت une louche تاع ما غالية وشللت بها كيما نقولوا حنايا الخضرة باه يهود لها هذاك البنون. عاود رديت في الكوكوط المرقه، اللحم، الاخر الزروديه غير شوية، والحمص. هنايا درت القرفه والكرويه، القزبر هو يطلق لكم البنه غير كثروا. نخلي هذاك اللحم يعاود يطيب، خاطر déjà شللته بالما كما شفتوا، وندير عليهم عصره تاع الليم. غادي الشوربة تجيك تعبق ما شاء الله. شوفوا la couleur تاع المرقه تاعي كيفاش جات، يعني هي اللي تعطيكم الخبر بلا ما نشكر المرقه. العصره تاع الليم انا نديرها دروك، ما نديرهاش من بعد كينا باه شوية تقلع لي شوية تاع لي دام وكاع هكا. ما هنايا رميت الشوربة كما راكم تشوفوا، خلوها تكمل طيابها. يعني جات ما شاء الله يا شيرات، واحد البنه وواحد الريحة ما شاء الله. ها هي الشوربة تاعي بعد ما طابت، شوفوا تعطيكم الخبر وحدها الشيرات. ديك شوية تاع الدجاج ها راه البوريك درته بهم. وحنا كي تقولي الشوربة في معسكر يا اختي نقولوا معاها السلطة، هاي درت معاها الظرف تاع السلطة. هيا مع السلامة خواتاتي.